لا اله الا الله. يلا ان شاء الله بدنا نروح المدرسة. بس الله يوفقك. طالع يلا تكرم عيونك، بس دقيقة ما عم بحسن شد لك اجرك يا روحي. تشوف امي وخواتي. يلا لغ بيطلعوا. الحيط. يا حبيبتي لا تحرك، ما في فايدة. روح جرب انزل ايدي من هونيك بالفتحة، بس عزلي حوالي اجرك. انا وين؟ هونيك هونيك. يلا بس بعدين شوي، شوف بعدين شوي. فعلا البنت هيك، فعلا البنت هيك. هاي منطقة صناعية مدنية، ما فيها عسكري واحد في المنطقة هاي، كلياتها منطقة صناعي. فالروسي أخنزر من النظام، ونحن كمدنيين يعني مشاكن أمرنا لله.